جادو حدايا. المهم ما كنتش باغا ندير فلوغ وانما غادي نديرو دابا حيت البحر فريمون زوين، غنمشيو حتى النص ونعاودو نرجعو. واللي بغى يعوم يعوم. انا عندي بزاف ديال الحوايج خاصني نديرهم اليوم، ما نقدرش نعوم لانه عندي واحد الارتباط مع العشرة. يمكن نخلي فلوغ ديال نهار كامل ما عرفتش. المهم اللي بغى يجي يصبح بكري يجيب معاه فطور يفطر ويبدل شويه الجو، لانه فريمون قريب الصيف ولو قرا دخلنا ليه يبي شي واحد يبدل الجو. جادو جادو اشنو فين القمر؟ هذيك راس السما بالكم السما والقمر. غادي نعمروه.
شي نهار اللي هو السمانة ما عمرش الدنيا بزاف. انا الناس من فيهم ما كيعرفوا شي دابا راه واصله شي 7 لا 8:30 حيت زايدين عندنا ساعه. السمكة ماشي سمكة وإنما سرديلة مصورة. واو غير نقرب حتى لحداها ما عرفتش. المهم انا تقريبا في الاخر ديال لابلاج هذيك اللي ليها هو راس اللفعة اللي كيمشي سيدي الوزيد. دابا حيت مازال ما كاينش الشمس خصني نعاود نرجع لانه بدا كيجيني الجوع. خصني نمشي نفطر. كيطلعوا هنايا بحال زوين راه دايرين هذاك ليميت ديال ما خاصكش تفوت. انا غادي نمشي نفطر لانه بدا كيجيني الجوع. يمكن غنخلي لكم غير الفلوق ديال البحر بوحدو وديال ليفينمون يقدر يكون يقدر ما يكونش جو سي با. يمكن اليوم نتلاقى بديزام ديالي في العشيه ما عرفتش. نشوف عند ناس نلعب شويه وبخير غادي نطلع للدار. المهم بالنسبه لي انا ما بين حي السلام والبلاج قريب ما بعيدش. كاينين شي ناس اللي بعيد عليهم الحال يعني ممكن تجي على رجليك او تجي راكب مي انا جيت راهما كيلعبوا الكره. هادو والله ما عرفت واش كيكريوهم ولا كيجلسوا عليهم حيت كاينين بزاف هاد الباراسولات وشحال من واحد. ومشكلة الشيء من هنا حتى الاخر ديال البحر فهمت والو. هذيك بلاصه ما تناجر يمكن غير يتزادوا شي حاجات لهيها وانما تيقرب تيدخل شهر 7 واقيلا. وهاد بالنسبه لهاد الخطاط هادو كيديروا النظافه كيحيدوا الزبال واش ما عارفين مع كان رمضان كتعمر الدنيا بالزبال. قال لك اتركي المكان احسن من مكان فان لم يكن بالامكان فكما كان داولنا ما كيرميوش الزبال في بلاصه مخصصه ليهم. الله يهدي ما خلق وصافي. خاص الواحد يحافظ على النظافه ديال الشاطئ ديالو. جوات شكون هذا؟ هذا بيبي صغير خاف من البحر. شتو
نمشي وجاد صافي غنمشيو للدار. عجبك البحر زوين؟ هذيك ينقيو بها التراب الرمله. حق هذوك الباراسول كيتسكراو. غادي نمشيو انا وجاد معايا جاد غنمشيو للدار وغادي نقول لكم نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. و فكروني في الفلوق راه كنساها. يلا سلام عليكم.